الفرق بين الانصار تاع بكري وتاع دوكا، سبحان الله. خزانة العامة، سبحان الله. كيلر بي. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. والله غير كيف en personne عاود ولاكم، ماشي 5 ايام، 5 ايام يا خوتي وانا بعيد عليكم، سبحان الله، 5 ايام كاملين. بالك باللي ما توقعتش يجي نهار وين نجبد 5 ايام. او ذبانه شتوها ما تموتش، صدقني خوتي ما تموت. هاي قدامي قرعه في الزرقاء، شو راني بردان، راني حاشم باش نجبد يدي وندير لكم هكذا برك. هاي الزرقاء هذه بنادم تقول له هذه من اسباب الغياب تاعي، هذيك جبتها حطيتها لهنا. صح انا غبت 5 ايام ولا 4 ايام، mais في la fin نحكي لكم انا علاه غبت 4 ايام انا، ونحكي لكم السبه تاع القرعة تاع الفليطوكس هذه واش يدير قدامي هنايا. الفليطوكس الذي لا يقتل حشرة بصح يقتل بنادم. المهم خوتي، جازوا بزاف صوالح ما حكيناش عليهم، راني نحكي لكم كيما يقولها بيري توب، حاجة من الفرن direct، mais لا غالب معليش ما كتبتش. المهم رانا بردانين، كيما على بالكم لعبت الجزائر البارح مع équipe ما كاش اللي يعرفها، نزعق برك، équipe يعني ماشي fort fort، درنا 0-0 تعادل. يا خوتي مستوى مانيش فاهم، انا مانيش فاهم واش راه صاري، ما نكذب عليكم. معليش، في الماتش تاع الجزائر هذا اللي خرجوا فيه 0-0 شفت واحد الظواهر غريبة خوتي، la vérité والله غير ظواهر غريبه. بكري يا صاحبي كنا نلعبوا، بوتفليقه كان يبعث لك من الحبس يخرجهم ويبعثهم لل supporteurs. والله يا خوتي ما كاش كاين جمهور عادي، كان كاين شعب لا يفهم، من الحبس للسطاد تاع القاهرة. ما تجيش في راسك باللي هذاك مشجع مسجع، والله يا صاحبي ما تجيش في راسك باللي هذاك الانسان مشجع. الاولى تخزر فيه تقول هذا محارب، هذا رايح يحارب، محال باش تخسر l'équipe تاعك ولا تجيب ال nul. العام اللي كانت تلعب الجزائر مع مصر ستة les matchs في السمانه، كانوا صح مشجعين صح جماهير خوتي مثالي. mais الظاهرة اللي شفتها انا يا صاحبي صدقني رحنا فيها، صدق او لا تصدق. بعد كان نحكيو على ظاهره الخزانة هذاك ما نسيناش. المهم خوتي، قبل ما تكمل الفيديو like subscribe اذا اول مرة نخرج لك، اذا اول مرة تشوفنا، وكمل تشوف معايا الفيديو. عباكم يا خوتي من قوة الأحداث اللي اجتمعوا هذا الفيديو يكون فيه 4 سوايع، mais معليش نحكيو شوية على les supporteurs اللي راحوا يتفرجوا الماتش تاع الجزائر، ونحكيو شوية على الأسطورة اللاعب الأعظم مرمدهم يتقن كل شيء إلا البالو واللي هو سليماني. شوفوا المشجعين ولا المشجعة اللي راح تمثل الشعب الجزائري في كأس العرب. مباراة اليوم ما لعبوش غاية. التشكيلة اللي دارها بوغرا ناقصة، voilà. ان شاء الله le match اللي راه جاي ان شاء الله يلعبوا mieux ان شاء الله. bon التشكيلة ما عجبتنيش وصافي، اصلا ما كاينش الحماس في ال terrain. سمعتوا خوتي، قالت لك ما كاش الحماس. واش راكم حابين كيفاش يكون الحماس مع المشجعين كيما انت تشبه لهذو؟ اي صاحبي قول لي est-ce que هذه المشجعه تشبه لهذو المشجعين؟ ما كاش كيفاه، ما يتشابهوش، bien sûr يروح الحماس. بكري ودوكا ماشي كيف كيف، هكا صاحبي، بكري ودوكا ماشي كيف كيف، c'est pour ça ما كاش الحماس وراح الحماس، وما تزيدوش تشوفوا الحماس الى يوم الدين. ما كاش الحماس في ال football في الجزائر خلاص. نتمنى les matchs الاخرين ان شاء الله يلعبوا غاية ويفرحوا كاع الشبيبة اللي جات كاع من البلاد. oh shit، خلينا من هذه صاحبي، خلينا منها كاع. مشجعه كيما هذه تربح معها ماتش ما كاش كيفاه خوتي. احنا بكري بكري باك شنو، الجزائر تربح الفوق والتحت، قول لي كيفاش تربح تحت تحت يربحوا و les supporteurs يربحوا، يسمى رابحين رابحين. والله يا خوتي l'équipe اللي تلعب معنا نربحوهم ويزيدوا. ما تقعش يا صاحبي، دوكا نحاربوا بيكم نتوما. بكري ال joueur يلعب وخايف من supporteurs فوقو، والله يا صاحبي يلعب لازم يربح. دوكا اللي نيتو يروح برك، اللي نيتو غير دراهم، اللي نيتو مقمر خاوتي. صح les joueurs كاين اللي مقمر متالي، مقمر في ذاك ال site ولا في ديك l'application اللي قام عارفين اسمها، وشحال من هضره بدات تخرج باللي les joueurs اغلبيتهم راهم يقمروا، والله اعلم. دوكا ما شفتهمش، حاجة باينه، الواحد ما يحلفش على حاجة ما شافهاش. شوفوا المشجعه رقم 2. 0-0 خير من 1-1، 0-0 ولا 1-0. لا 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 لا، متالي خوتي، دوكا واحد لازم يكون طيب القلب ويحب لغيره ما يحب لنفسه. انا بالنسبة لي كون ربحونا ما خرجناش 0-0، متالي سكارة فيها وري. قول انت يا خويا الجزائر هذه. ب10 يعني لعبنا اليوم ب10. لعبنا. لعبنا ب10 يعني لعبنا ناقصين، تسمى 1 2 3 viva l'Algérie. واللعب كان هبل ويعطيهم الصحة اللاعبين تاعنا ابطال. الخطة So 1 2 3 viva شكون l'Algérie. عجبكم بزاف اليوم اللعب تاعو؟ تعطيو له العلامة الكاملة اليوم، شكون اللاعب؟ انا ما بعطي العلامة الكاملة لا اسلام سليماني، non j'aime pas، non j'aime واش pas. تقولي له باش يحسن الاداء ما عاد ضيع فرص، ما عاد ضيع، يعني هو عم يضيع ياسر فرص والله. لا لا لا، الكلمة les joueurs تاعنا كامل، كامل. انهم ما عادوش يضيعوا الفرص، لانه نحن جتنا قداهم فرصة باش يسجلوا مش بيت واحد. ضيعوا قداهم بيت، ما عادش يضيعوا. لا لا صديقتي، سليماني يبقى يضيع في الفرص و les joueurs كامل يبقاو يضيعوا في الفرص. انا قلت لكم علاه، حاجة باينه، قلت لكم علاه، لانه ال joueur بكري كان يلعب وخايف من supporteurs اللي راه فوقهم، ماشي كيف كيف دوكا. انت تاع عشقي فيه لتحت، باينة باللي مش راح يمدوش عنده. بكري يلعب خوفا، دوكا راه يلعب حبا، ماشي حبا في البالو. حاجة باينة فيكم انتوما في المشجعات القطريات الخليجيات. والله يا خوتي هذوما لاعبات الدوري الخليجي، ما تزعفوا ما والو، هذو ما يمثلوش بنات بلادنا، هذو ما يمثلوهمش. يا بنت بلادي ما تروحش في وسط الرجال هكذا. من تالي ما نعرف حتى وحده راحت في وسط الرجال، هذو من راهم يجوا ما نعرف. خي لاعبات الدوري الخليجي. أصالة من الجزائر. اليوم مباراة الجزائر في كأس أفريقيا، كيف شايف المباراة؟ راح نربح. ربحنا ان شاء الله. Lady, I have faith in them. How much the score? 2-0. Baba Booey. Yeah. Who's gonna score? I guess بلايلي، لأنه عاطي وعود إنه راح يفوز، ما بعرف شو، and محرز، assist from محرز. ربحنا 2-0 ان شاء الله بربي. زودي 0-0. ما نربحوش، ما نربحوش، حنا مش راح نربحوا كاع نهائيا. دوكا نخسروا ونولوا للديار وما كاش كيف نربحها. دوكا معاكم نتوما، مادام راكم تروحوا تشجعوا نتوما، ماشي قصدي الاهانة هكا بمراه ولا لا لا حاشا، mais مع النوع هذو اللي يهضروا ويزغدوا يديهم ويديروا الحركات الجسدية الانثوية هذيك الغريبه، ما شكيت ما فيهاش. محال محال انسى نربحها صاحبي. كاش football كاش نطلع يا صديقي. واش نزيد نصيب؟ زيدان، شبيه زيدان. ايوي كاين شبيه زيدان. الحاجة الوحيدة اللي فكرتني في ال football تاع بكري، قسما بالله malgré لا علاقة بال football، برك يشبه زيدان، الا انه الحاجة الوحيدة اللي فكرتني في ال football تاع بكري شبيه زيدان الغريب. زيزو الجزائر، نعم، كيف تعيش هذه الأيام هنا في قطر؟ هل تعرفوا عليك؟ هل شبهوك بزيدان؟ اكيد، اناس كثيرون يتجاوبون بيناتنا صاحبي، هذا يشبه زيدان، هذا يشبه زيدان، ما كاش كيفاه غير ما كان لا. معي، خاصة في هذه اللحظة قبل قليل هناك عائلة من باكستان ظنوا بأني زين الدين زيدان الجزائري والتقطوا صورا تذكارية معي، وحتى بالتوقيعات من اليابان، من كل دول، حتى من ماليزيا. يعني هذا شرف لي وشرف للجزائر. صدقني انا نعرفه، انت بالك تعرفه، كاين ناس يعرفوه، بصح صديقي دوكا ما يعرفوكش. انا على بالي باللي جوز تحريشه في وقتك، مازال لحد يومنا هذا مازلت جوز تحريشه، mais هكذا واش راك تقولنا باللي انت زعما معروف عالميا وما كنتش مقيمين انتم الجزائريين ولا كيف؟ ما فهمتش والله ما فهمت صاحبي. ال message اللي حابب توصلوا لنا وشنو هو؟ انك معروف عالميا. شكيت فكرت شكون يعرف السيد خزانه. انا يا هذا وين عرفت وين كان يقول بن شيخ خزانه في الملعب عندها 3 سنين، هذا وين عرفت علاه كان على سليماني غاوتي واللعب نتاعو اللي كان يلعب فيه نهار الماتش. واحد برك ما نجبدش اسمه. والله يا ناس، اقسم بالله، اقسم بالله غير خزانه تجري برك، خزانه هكذا دب دب، ماهوش عارف وين يجري، ماهوش عارف، c'est pas، والله العظيم خزانه صح. تجري. كنا نشوف الماتش، قال لي شوف واش هو يدير، شوف. اقسم بالله خزانه يجري، من بعد يطيح، ومن بعد ينوض زعما يجري. هذه قديمة شوية غاوتي، mais البارح صح خزانه تجري صح، لا لا بلا والو، حتى وين الناس ولاو يديروا عليه les memes، تيك توك معمر ب les memes، خزانه تجري بين الصوت تاع بن شيخ. اقسم بالله، اقسم بالله غير خزانه تجري برك، خزانه هكذا دب دب، ماهوش عارف وين يجري، ماهوش عارف، c'est pas، والله العظيم خزانه صح. تجري. كنا نشوف الماتش، قال لي شوف واش هو يدير، شوف. اقسم بالله خزانه يجري، من بعد يطيح، ومن بعد ينوض زعما يجري. بن شيخ كارثه، واللي داروا les memes كارثه، وسليماني كارثه، كارثة سليماني كارثة خاوتي. انا متالي خاوتي، انا 2011 ولا غير نشفى مليح، 2011 ما كانش يعجبني نلعبو، ما غير شحال من خطره قلت لكم انا ما نتبعش football بزاف، mais واحد الوقت كنت من العشاق، حكيت لكم قلت لكم كنت نتبع football بزاف. وشنو كرهتو الدواز المضاربة وكنت نديبلاسي، mais ما كاش كيفها دوكا، خلاص ما كاش كيفها، حاجة كي تكرهها تكرهها. المهم انا قلت لكم بكري ما كانش يعجبني، parce que كاين الناس راح يقول لك بكري دار 2011، راكم عارفين، يقول لك دار. انا متالي ما كنتش نشوفو دار. والله يا خوتي كل واحد حر في رايه، كاين اللي يشوفو يلعب، كاين اللي حد يومنا هذا يشوفو باللي يلعب، وكاين اللي يشوفو بكري باللي يلعب. يا خويا انا لعبو jamais يعجب، mais سليماني خوتي والله غير ظاهره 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 في ال memes. متالي تشبع، انا نقول لك دوك واحد les memes تشوفوهم تاعي، اكتب سليماني في التيك توك تشبع ضحك. ايه تفكرت قريب كملت الفيديو وما حكيت لكمش سبب الغياب تاعي، هي انه رحت نجيب سلعه، هذا واش كاين. وثاني في نفس الوقت كانت عندي واحد المخالفة في اليوتيوب اللي داروها لي بسبب واحد المؤثرات ثما، mais. خوكم عنده المعرفة، واش راح نقول لكم، بتوفيق من الله ناحية المخالفة هذيك، والقناة اصبحت بيضاء ناصعه البياض، بياض الثلج direct، ni مخالفات ni والو. هكا صاحبي ما كاش مخالفات معنا حنا، ما اكزيستوش هذو. وشنو كاينه حاجة، انا ديبلاسيت بزاف في ال4 ايام هذو، ما اقول ما حبستش كامل، نسوق 13 ساعة 14 ساعة في النهار، نرقد 4 سوايع 5 سوايع، عييت والله غير عييت، والحمد لله على السلامه. الفيديو تاع البارح ما قلت لكمش السبب وشنو هو، parce que ذاك الفيديو كان قديم، كنت حاطه ينطلق نهار 3 على 1 تاع النهار وما نطلقش، مش عارف علاه. اي كي دخلت البارح صبته مازال ما نطلقش، لقيت الصورة مصغرة ما كاش، عاودت ريقليتها وطلقت لكم الفيديو. C'est pour ça ما قلت لكمش السبب تاع الغياب. هذه هي خوتي، وما نزيدش نعاودها وما نزيدش تعاود ان شاء الله. مصباح وانا داير يدي في جيبي، يعني بردان، مانيش حاب نشعل ال chauffage parce que تعرف تخرج تمرض. وصلنا la fin تاع هذا الفيديو. واش راك دير لهنا؟ خلاص c'est bon، تقدر تبدل، déjà رانا طولنا، ماشي طولنا، والله غير توحشتكم يا خوتي. ريبونديكم كاع في les commentaires اليوم. المهم شحال نقول لكم، like، subscribe اذا ماكش مشترك معنا، وخلي لصاحبك تعليق هكا نريبوندي عليك، وليا الشرف نريبوندي على اصحابي، انتم اصحابي وخوتي. السلام عليكم. ايه القناة تاع الفليتوكس، والله يا خوتي غير نسيت باش نقول لكم، هذه القناة تاع الفليتوكس سلكتني في اعلى جبال الشريعة خوتي، خلاص لي l'essence هبطت بها قسما بالله.